مساء النور، مساء الورد، مساء الجوري على الناس الغاليين. عسلامة خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا رب العالمين. ان شاء الله تكونوا كامل en bonne santé. نتلاقوا dans une nouvelle vidéo sur ma chaîne نارسي سويت هوم. قبل كل شيء نصلي ونسلم على سيدنا خير خلق الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا شفيعنا محمد. خواتاتي امهاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا رب العالمين، ان شاء الله تكونوا كامل بصحة جيدة. نلتقي في فيديو اخر، وما زلت صوتي مازال تعب، ما زلت شوية مريضه، la grippe، الكحه، surtout الكحه راهي دايرة فيا، لذلك نقول لكم اعذروني على صوتي ولا على نبره صوتي شوية تعبه، لكن حبيت نطل عليكم لاني توحشتكم وقلت نطل على خواتاتي. وجدت فيديو هكا شوية متنوع قلت نطل عليكم. ايضا خواتاتي امهاتي، ما ننسوش من هذا المنبر ندعو لإخواننا في فلسطين، دائما محتاجين دعاء منا، هذه أقل حاجة نديروها معاهم. لا تنسوا إخوانكم بالدعاء، الله يشفي مرضاهم ويرحم موتاهم يا رب العالمين. اللهم فرج كربتهم وانصرهم نصرا قريبا عاجل غير آجل. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كامل بلاد المسلمين، اللهم آمين يا رب العالمين. خواتاتي كما شفتوا في الفيديو بديت يعني فطور الصباح، يعني كي كنت نوجد في الفطور parce que 2 jours passés ما رحتش الخدمة، كنت تعبانة وصوتي تعب، كان تعب اكثر من هكا صوتي، c'est pour ça ما قدرتش نروح. كي نضت وجدت الاخر قلت ايا je profite مادامني في الدار على الاقل نصور هكا مقتطفات ونشارك معاهم خواتاتي. voilà بديت يعني بفطور الصباح malgré التعب والمرض والاخر، mais ما حبيتش نقعد في الفرش لانكم تعرفوا la grippe ترقدوا لا تزيدوا تتعبوا وتمرضوا. sinon يعني sans tarder نبدو la vidéo تاعنا ولا نبدو الفقرة، اهم فقره اللي تحبوها، على بالي كامل تحبوا فقره المشتريات، même انا نحب فقره المشتريات. راح نشارك معكم بعض المشتريات تاعي تاع اختي. هذو المشتريات ما كناش شريناهم يعني على ضربه واحدة، كاين اللي عندهم مده، لكن قلت خلي نلم كلش مع بعضها ونشاركوا ضربه واحدة. voilà شوفوا دركا حبيت نشارك معكم هذه les sandales تهبل، روعه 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 روعه، جاية في ال beige بال noir، la coupe تاعها هايلة عجبتني. هذه تاع اختي، bon قلت لكم يعني المشتريات فيهم تاعي وفيهم تاع اختي، جاية هايلة يعني style تاعها ال couleur تاعها، بما انه خاصة جا موسم الربيع و bientôt ان شاء الله يدخل علينا الصيف، يعني نبدلوا شوية في القش تاعنا، في الملابس، في الصبابط، يعني نبدلوا في ال style تاع اللبسه automatiquement. يعني اول حاجة منطقيا نخمو فيها هي كيفاه نحو كلا الصبابط الخشان و les bottes وكلش. donc راح نخمو هكا في les sandales، نخمو في حاجة خفيفة. انا نحب الربيع والصيف عليه parce que ديما لبستو خفيفة، يعني كلش سواء في اللبسه سواء في الرجل اكرمكم الله، يعني كلش خفيف في خفيف. قلت لكم هذيك les sandales هايلة، هي روعه روعه. شتا اختي عجبتني، هي في رجلها جات تسخف، انا ما شريتش منها. هذه aussi هذا ال sabot ولا هذا ال mule ولا genre كل ال mule هك كيف كيف. هذا ثاني تاع اختي عجبني هايل، جاي souple، جاي genre orthopédique هكا، جاي روعة super confortable. تشوفوا فيه لبستو هايل روعة، يصلح les occasions، يصلح يعني الخرجة تقدروا ديروه، حتى par exemple كي تروحوا الحمام تحبوا تلبسوه مع جبة هكا، الله الله classe. والاخر pardon غطيت هكا ال motif تاعها parce que راني مبان كيما راني في هذاك البراش. قلت لكم روعه، وجاي فيها هذاك الثقبه ولا الفتحة من القدام، تسمى حتى الرجل تاعكم تتنفس à l'aise كي تلبسوه، تكونوا فيه à l'aise على كيف. قلت لكم يصلح للخرجات، للحمام هكا مع جب، الله الله روعه. عجبتني. Alors هذه دت لي عقلي، ما نكذبش عليكم، للاسف للاسف كي حبيت نشري منها ما كانش les pointures، يعني كيفاش يقولوا هكاك شغل كعبات الاخرين دار فيهم promo. les prix ما على باليش، دوك نسقساها و les prix كامل اذا intéressés كلشي دوك نكتب لكم في التعليقات، parce que اختي كاين هكا des pages تشري عليهم وكلشي ويديروا ساعات تخفيضات روعه. قلت لكم la paire de sandales هذه روعه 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 روعه، super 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 confortable. تشوفوها في الرجل، تشوفوها كيفاه تجي ملبوسه يا ولادي روعه. تشوفوا ال marron تاعها، alors لا ال marron، لكن للاسف حبيت نشري واحدة زيها. علاه حبيت نشري؟ parce que على بالكم عندي مشكلة في رجلي اكرمكم الله، mais كيما هذه جاي قلت لكم super confortable، سما كي نلبسها on dirait pas كان لابسه talon، parce que ال talon تاعها هايل، جاية confortable للاخر، مريحه وعملية وتخرج مع كلش، que ce soit تحبوا تلبسوها في السواغي، تحبوا تلبسوها مع une robe، مع الجين، مع les هكا، مع les jupes، مع n'importe quelle حاجة، يعني اي حاجة مع اي tenue. تخرج. C'est que يعني الحاجة اللي مليحة فيها انها تخرج مع اي حاجه، سواري ولا décontractée. قلت لكم يعني حبيت نشري واحدة كيف انا في ال marron، mais للاسف ما لقيتش. قلت لها يعني زهرك، بصحتك خويتي، تلبسها ان شاء الله بالصحة والهنا. يعني هذوما ثلاثة الوان اللي وريتهم لك تاع اختي. عجبني يعني ال packaging تاعها، عجبني كيفاش جاي هكا في la boîte، même هذاك la pochette كي تحبوا هكا تزينوا ولا تحطوها في ال dressing تاعكم، ولا هكا كي تكون عندكم armoire spéciale هكا تاع les chaussures تحطوا فيها، روعه. شوفوا كيفاه هايلة، تقدروا حتى ديروها comme un cadeau، يعني تهزوها هكا كي يكون عندكم واحدة عزيزة عليكم هكا تودوها بحاجة كيماك. يعني نقول لكم هذا يليق cadeau تاع الصح. نبقوا toujours في les sandales ولا في اليمين. هذا ثاني aussi روعة. اختي راهي مهبولة، اختي انا مجنونة عاشقة للاواني ومجنونة تاع الميعن، اختي مجنونة تاع الصبابط وتاع les claquettes، اكرمكم الله، تموت روحها وعقلها في الصبابط وفي les claquettes. اي حاجة تخرج كون ما نحكموهاش شوي تجيب كلش، اي حاجة تشوفها تجي تشريها. شوفوا هاد les mules ثاني روعة، عجبني la couleur تاعها، جاية ما هو غوج ما هو بوردو، جاي واحد الغوج هكا ماهوش rouge corail، non، جاي كي ال bordeaux clair، très clair. تسمى يعني ال couleur مليح يوالم مع الربيع، parce que الربيع كما تعرفوا هكا يحب الالوان الفاتحه، الالوان الزاهيه. قلت لكم روعه، عجبتني فيه la pochette، les sacs تاعو روعه، يعني le packaging تاعهم هايل ب les certificats. انا صراحة عجبوني ما شاء الله، تلبسهم بالصحة والهنا خويتي، العقوبة ان شاء الله الحاجة ما خير وحاجه ما اكثر، parce que خويتي تستاهل كل خير، تستاهل كل حاجة مليحة وعندها ال goût. خويتي كون نقول لكم عندها واحد ال goût، شح نقول لكم، ساعات تكون تقابر هكا في les pages هكا حاجة تتلف لي انا، هي نهار كامل هيك تشوف وكلش وتعرف، الله يبارك، تحق لها في كلش، سواء المكياج. انا ال côté هذا خاطيني شوي، مش خاطيني خلاص، mais شوي شوي، نص نص. خيتكم انا حشيشه حشيشه، كوزينه، طياب، فرزه، تنظيم، ترتيب الامور ذي تاع القش والاخر. انا نشري juste واش راح نلبس، واش راح عندي، ما عنديش تاع. bon شوفوا، نحب الحاجة جديده، نحب نلبس، نحب كذا، بصح مانيش شكل العاشقه للملابس ولا عاشقه للاحذيه ولا لا. نشري قيس واش راح نلبس، واش راح نحتاج، واش راح par exemple حاجة جديدة عجبتني كذا. mais اختي عكسي، اختي تموت على القش، تموت على ال sac، الحويجات. انا نحب les sacs، انا نموت على les sacs. شوفوا درك راح نوريكم هذا ال sac روعه، جاي كبير. انا قلت لها هذا شتاوي شوي parce que شريته تقريبا عنده شهرين ولا اكثر. هذا وين قلت لكم راهي المشتريات هذه ما همش تاع مرة واحده. وشي انا المشتريات toujours نحب نلم لكم، ندير فيديو كامل تاع مشتريات، ما نحبش كل مرة نوري لكم حاجه. شوفوا كيفاه روعه، عجبني. اللي عجبني فيه انه جاي métallique، يعني شفتوا هذاك اللي وين يقفل، ما جاي فيه ni bouton ni fermeture ni والو، جاي genre ذكير، ما شغل يقفل هكا بالمغناطيس، صافي كي يلصقوا على بعضهم هكا يقفل. la coupe تاعو هايله، مليح فيه هذوك من الجيوب من الداخل كي تحبوا تحطوا هكا المفاتح، الصرف، حاجاتك، voilà. واش كاين اخر؟ نبقوا toujours في les sacs. عجبني هذا، روعه روعه روعه. قلت لكم بما انه ان شاء الله الربيع دخل، والربيع والالوان الزاهيه، الوان الورود، الوان يعني الحديقه، الوان الحشيش، يعني الالوان اللي تفتح النفس، مش هيك الالوان اللي تسد النفس، الالوان اللي تلعب على اعصاب العبد. شوفوا هذا ال sac روعه روعه روعه، un coup de cœur، روعه، عجبني ياسر. كون نقول لكم على بالكم هذا كي شريته وريتهولي déjà aussi، bon vérifié تو. كي كنت نصور البارح قلت لها وهذا منين خرج؟ قالت لي si وريتهولك، شفتيه وخيرتيه. ما قلت لها لا مشتوش، اي زليتها في عينها. وايه انا ماشي زليتها، يعني بيناتنا نسيت، والله نسيت، الله غير بالضغط وشغال الدنيا وكلش، والله نسيت. شوفوا لي هذاك يعني واحد ال sac، واش راح نقول لكم، un très joli sac روعه، جاي هكا. شوفوا فيه les compartiments، فيه deux compartiments هكا، الجهة الاولى والثانيه، فيه هذاك الجيب الصغير بال fermeture، فيه la ceinture تاعو، يعني روعه، la coupe تاعو هايلة. déjà هذا راهو tendance، يعني لو كان تشوفوا في البنترست ولا في الانستغرام في ال explore دوك تلقوه راهو tendance. هذا la coupe تاع ال sac هذا اللي خرجوا هما تاع هذا العام، روعه. اللي عجبني فيه la couleur تاعو rose fuchsia، parce que يعني la couleur هذه نموت عليها، يعني نحسها هكا لون انثوي، لون انثوي هكا تاع البنات، وفي نفس الوقت لون زاهي هكا، لون حنين، هادئ، يعني يعجبني، روعه، عجبتني. قلت لكم la coupe تاعو هايل هايل هايل. المهم نقولها بصحتك اخوتي، تتهني فيهم، ربي ان شاء الله يهنيك فيهم وربي يرزقك ما اكثر وما خير. درك راح نشارك معكم واحد الحاجة، هي cadeau كانت درتها لي اختي في عيد ميلادي، مش في عيد ميلادي pardon، في عيد المرأة، يعني في عيد المرأة. هذا وين قلت نشاركها معاكم هكا لاخذ افكار برك، وفي نفس الوقت يعني باش نشكرها من هذا المنبر، نشكرها نقولها ربي يخليك ليا، merci beaucoup، ربي يحفظك، ربي يعطيك على قد قلبك الطيب، قلبك الكريم، قلبك الباهي، قلبك الكبير، قلبها كبير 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 le point ما نقدرش نوصفه لكم، قلبها كبير وحنينه حنينه حنينه، ربي يحن لها ويعطيها على قد قلبها. هذا واش راح نقول. شريت لي هاد les accessoires تاعني هذوما les sets de salle de bain، روعه روعه روعه، جايين en céramique، جاي معاهم هذيك la planche تاعهم، وهذاك ال motif جاي genre هكاك شغل des supports يتحط فوقه، جاي هكا genre هذاك مش plastique non، la matière تاعو ما باش كيفاه يسموها، mais هذوما اللي يتحطوا فيهم ال brosse à dents الاخر جايين en céramique، روعة عجبني، يعني عجبني روعة روعة روعة. نقولها merci beaucoup، ربي يحفظك، ربي يخليك ليا ان شاء الله. معاه ثاني هذا ال distributeur تاع الصافون liquide، جي 3 pièces، هو يجي كيما شفتو هذوك les deux هذوك porte brosse à dents، dentifrice et tout، وهذا يجي فيه الصافون liquide يعني، ويجي فيه هذاك ال motif اللي يجي في ال neuf في ال rose، وهذوك من الارنوبات اللي جايين في l'argent. اللي عجبني فيه شكله فينا، ويعني deuxième des choses اللي عجبتني لونه، يعني ما فيش ال doré، ما فيش هذاك الذهبي البقاصي، parce que قلت لكم derniers temps كرهت حاجة اسمها ذهبي. خيرت وحدها وشات وحدها، نقول لها merci beaucoup، ربي يحفظك. شريت لي ثاني واحد الصباط، ما على باليش وين خبيته، tellement عجبني خبيته ونسيت. كي جيت نصور كي لميت هذو الحوايج باش نصورهم ما لقيتش. المرة الجاية ان شاء الله ولا كي ندير يعني outfit دوك نصور لكم الصباط. نقولها ميرسي مرة اخرى، merci encore une fois، ربي يخليك ليا تاج على راسي خويتي الغاليه، ربي يحفظك ان شاء الله، وربي يعطيك من اوسع ابوابه، وربي يرزقك ان شاء الله ضعف وش راكي تمدي. هذه هي، كانوا هذو هما يعني المشتريات، هذو هما الحاجات تاعي تاع خويتي انا، هذوكم les accessoires، وهي هذو تلبسهم بالصحة والهنا ان شاء الله. parce que كي نقول حاجتها يعني حاجتي، parce que نحنا نلبسو كيف كيف normal، ما كاش فرق بيناتنا. والشي les souliers بركا هي رجلها صغيرونه هكا متحوفه، donc les souliers و les mules و les claquettes ما نلبسوش مع بعضنا، sinon les sacs والاخر نلبسو مع بعضنا. ربي ان شاء الله يطيب عشرتنا، يطيب محبتنا. نقولها merci beaucoup على ال cadeau، وبصحتك خويتي الحويجات تتهني فيهم ان شاء الله يا رب. كانوا هذو هما المشتريات، يعني حبيت نشارككم هكذا تدوا افكار اذا حبيتوا ديروا cadeau هكا الناس عزاز عليكم، العباد عزاز عليكم، هكا صديقه، اخت، une cousine، une copine، يعني واحدة عزيزه عليكم تودوها بالحاجة الباهيه. voilà هذه ان شاء الله نتمنى يعجبوكم. خلوا لي رايكم في التعليقات. Si vous avez intéressé يعني ب des adresses وكلش قولوا لي دوك نكتب لكم، parce que كل واحد شريته من adresse ولا من صفحة زي. ودرك نروح للعشاء. هنا بالنسبة للعشاء كنت نصبتو العشية، يعني نصبتو شوية بكري جوية 3، رحت تشهيت الدويده، سخفت على دويده مفوره ولا vermicelle مفوره، جيت انا نديرها. نحنا d'habitude في العادة نديروها بيضة، mais المرة دي سخفت عليها حمراء، حبيت كناكلها في البيض. الدويده والثريده نديروها بيضة، par contre التليتلي ولا شخشوخه الاخر نديروهم حمر، mais قلت لكم سخفت عليها وليت درتها حمراء. هنا جبت la cocotte، واش درت فيه؟ درت الزيت ودرت شويه زيت وزبده، ودرت البصل والثوم والحمص والدجاج، خليتهم يتقلوا مليح، يعني خليت الدجاج تاعي حتى يتقلب يعمل les deux côtés، وبعد ندير تتبيله. ديما نقول لكم les épices ولا التوابل والملح راني ما نرميهمش مع الاول، نحكي على طريقتي انا، كل وحده وكيفاه، كاين اللي ترمي كلش مع الاول، كاينه اللي تقلي، كاينه كل وحده كيفاه. انا دائما نقلي اللحم تاعي ولا الدجاج شوية هكا من les deux côtés، وبعد نبدا ندير التوابل. بالنسبة للتوابل هنا واش درت؟ درت شوية ملح، درت شوية فلفل اكحل، فلفل عكري يعني بابريكا حار، راس الحانوت، ودرت شوية تابل وكروي شوية برك على راس المغرفه ما كثرتش، و bien sûr درت الملح وشيخ والملح والطماطم والهريسه، pardon، يعني مغرفه كبيرة تاع الطماطم، parce que عندي الطماط هذيك اللي كنت مخزنتها في الفريجيدير نفعتني رحمه ربي. يعني الحوايج هذه باذن الله قبل ما يفرغولي نعاود ندير التخزينات، يعني نقول لكم دايما الحوايج هذه تساعدكم ياسر، كيما الطماطم كيما. يعني مركز ليمون، مركز برتقال، الحاجة اللي تساعدكم كامل ديروها وتهنوا منها. قلت لكم يعني اني خرجت شوية على الموضوع، l'essentiel قلت لكم حطيت هنا شوية فلفل اكحل، فلفل عكري حار، شوية راس الحانوت، وشوي تابلو كروي، ورشه زعيتره ولا هذاك العرف تاع الزعيتره، وطوماط هذيك اللي كنت مخزنتها في ال congélateur، وشوية هريسه. هريسه كثرت شوية باش تجي محرحره، parce que مع الزدره مع الاخر لها غير حاجة حارة ولا السخونه، voilà. ومغرفه هذيك كبيرة تاع الطماطم. نقلي مليح البرمة تاعي. ديما نقول لكم الملاحظة هذه، ونقول لكم يعني البرمة تاعكم من الاحسن اذا حبيتوا الطبق تاعكم يجيكم بنين خلوه يتقلى، خلوه على مهله يتقلى. كي يعني يتقلى مليح ابدو مرقوا. هنا راهي النار تاعي مهيله خلاص، خليت يعني تقلت الدجاج تاعي مع الحمص ومع البصل الاخر. كي تقلى حوالي 10 دقائق نروح نبدا نمرق. في التمريق نمرق بشوي، ما نمرقش على ضربه واحدة، يعني نبدا ندير الماء تاعي سخون وبعد نزيد. هذه وكل واحدة كيف يعني طبق الطبخ ولا الاخر اذواق، يعني كل واحدة وطريقتها، ماشي شرط كي ندير انا زي كا معناها الناس كامل ندير زي كا. يعني انا دائما كي نشارك معاكم البنات دائما نقول لكم يعني نحط لكم الحاجة كيفاش نديرها، يعني à ma façon، voilà. هنا بعد ما تقلى ورميت شوية ما في الاول حوالي كاس سخون، même pas واحد 2 minutes، درك نروح نمرق التمريقه تاعي عادي ونقفل la cocotte قسم يطيب الحمص والدجاج. قفلت الكوكوط، خليت يعني la sauce تاعي طيب. قلت لكم اليوم نصبت بكري، تبقى لي غير تفوار تاع الدويده فقط، ورحنا نديرو هكا pause café تاع العشيه. صليت العصر، يعني صلينا كلش بعد ما استرحنا. قفلت على الكوكوط تاعي، يعني بعد ما طابت كلش قفلت عليها وخليتها، يبقى لي غير نفور الدويده فقط. الدويده ما تديش فقط وقت في التفوار. ورحنا نشربوا قهوة هنا. يعني قلت لكم البنات بالنسبة la journée هذه كانت امس، ماشي امس، امس كانت بالثلاث، parce que بالثلاث قلت لكم ما خدمتش ثلاث ولا اربعة، تعبانة ما قدرتش، parce que les deux النهارين اللي قبلها ولا الليلتين اللي قبلها ما نرقدش من الكحه ولا قريب ما نرقدش، ما قدرتش نروح نخدم. eh ben يعني فوتها في الدار. الحق تاع ربي الخدمة تاع الدار presque كلها على اختي، يعني هكا نحرك بركة باش ما نقلقش ولا باش ما نحكمش الفراش. هذه شربنا القهوه، استقهوينا، ارتحنا والحمد لله وجزاه الحمد والشكر. ودرك نروح نفوروا الدويده. حطيت هنا البيض تاعي ولا العظام تتغلى شوية تاع الكتوت وشوية تاع نحنا باش نزين بها الدويده. ورحت هنا فورت التفوير الدويده، يعني تفويره عادية. الاولى نحلها كنسمغها بالزيت ونحطها تفور، ونعاود ال deuxième يعني كي نحاها من الكسكاس نرشها بالماء وبعد نحاها، parce que الدويده ما فيهاش روح، يعني ما فيها حتى قوه. ندير لها غير زوج تفويرات، وبعد كي ندير لها الزبدة نعاود نسقاها ب la sauce هذيك نجمرها. voilà هذه هي الدويده تاعنا. حضرت الدويده تاعنا طابت، جت بنينه وخفيفة، يعني كيما تشهاها قلبي. درت معها سلطة تاع فقوس تونسي هذاك، parce que نموت قلت لكم الايامات مع فاقد الشهية، ويعني اللي نذوقها ما فيها حتى goût، surtout كم تعرفوا الزدره ما تقوتوا حتى حاجه، اللي تذوقوها تجيكم ماسطه. يعني كليتها غطست فيها راسي، وجزاه الحمد والشكر، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. كاينه واحد الاخت معانا في القناة ايه، طلبت مني تشوف الموديل مرة اخرى. هاوليك الموديل حبيبتي، حاولت نقرب ليك ال maximum تاع الموديل كيفاه يجي تاع la robe. هاي ايدها كيفاه تجي هكا plissée. الموديل كنت هزيته من بنترست، اذا لقيت الصورة باذن الله ان شاء الله نحطها لك في الفيديو الجاي. قلت لك هزيتها يعني من بنترست الموديل ومديته الخيط وهي خيطته، تجي شوية cintrée في les deux côtés. وشوفوا كيفاه يعني les manches تاعها جت هكا، قلت لكم plissée ب les boutons simple، يعني ما فيها والو، شي جاي هذاك ب les pinces من القدام وجاية cintrée، يعني روبه خفيفة صيفية ولا ربيعيه. الموديل تاعها خفيف وفي نفس الوقت يعني انيق. voilà نتمنى ان شاء الله خويتي يكون الموديل واضح وتخيطها ان شاء الله لبناتك وربي ينجحها لك. يعني بالمناسبة ان شاء الله تشوفها في اعلى المراتب، ان شاء الله تدي ال BEM هذا العام. sinon خواتاتي نقول لكم هنا وصلت نهاية الفيديو، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. الخواتات اللي معايا من قبل نقول لكم ربي يخليكم ليا، ربي يحفظكم ان شاء الله وربي يعزكم. merci beaucoup على دعائكم، على التعليقات اللي خليتوهم لي في الفيديو السابقة، واللي ما يعرفوش القناة ودخلوا جدد نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني نورتوا القناة. وذرك نقول لكم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.